البنات حريشات بالدقيق ديال الذرة ومنكهين بالليمون والشكلاط تيجيو تيحمقوا وغزالين بزاف بزاف. طريقه التحضير ديالهم كنستعملوا جوج ديال البيضات، كنزيدو عليهم كاس ديال سنيده، كاس لا ربع ديال الحليب، وكاس ديال الزيت، وغنزيدو قشور الليمونه، وما تنساوش قبيصه ديال الملحة لتعديل الذوق. نحاول نخلط جميع العناصر مع بعضياتها حتى ينسجموا، وغنزيد عليهم ربعه ديال الدقيق ديال الذرة وجوج خمارات حمرين، ونخلط كلشي مع بعضياتو. وغادي نزيد عليه ربعه ديال الدقيق فرص رطب ديال الحلوة، وغادي نزيد حبيبات ديال الشكلاط اللي غيعطيونا واحد المذاق زوين غزال فهاد الحريشات. ونحاولوا انني غير نخلط هاد العناصر مع بعضياتها، يعني ماشي نعجنها. فضروري انني نكون مشعله الفران يسخن بما انني نوجد هاد الحريشات. كنحاول انني نفزك يديا بالماء ونشكل كويرات يكونوا هكا متوسطين، وغادي نفندهم في سميده الغليظة كيف ما كتشوفوا صافي. وغادي نحطهم في الطاوه وندخلهم الفران يطيبوا على درجه الحرارة تكون متوسطه، ونردوا معاهم البال دغيا كيتحمروا دغيا كيوجدوا معنا وتيجيو زوينين بزاف كيف ما كتشوفوا. هما وجدوا معنا يعني ساهلين توجدوهم في ال goûter ديالكم في الفطور ديالكم مع برد ديال اتاي، تيجيو غزالين بزاف، تيجيو رطبين من الداخل وغزالين منكهين بالليمون والشكلاط، كيجيو غزالين بزاف بزاف بزاف. ونتلاقاو في فيديو جديدة ان شاء الله.